هذا الاعلام مطالب انه هو يدير عمل ديال التقصي ديالو هو، ويقول، ماشي يقول جميع هاد الاحزاب كلها بحال بحال وكلها فاشلة وكلها ما دارتش ملتمس الرقابة. لا، خصو يكون قادر يقول بان في وسط هذوك الاحزاب كاين اللي دافع على ملتمس الرقابة وحاول انه يكون وترفع على اي حساب ديال شكون اللي يقدم ولا ما يقدمش، وكاين اللي تخلى على ملتمس الرقابة لانه لاسباب ثانوية ولاسباب ذاتية، وفي نهاية المطاف اش دار؟ عطى صوره بئيسه على الساحة السياسية وعطى صوره سلبية وكيزيد يعمق هذه الازمة ديال السياسة. ولذلك هذا دور ديال الاعلام كذلك. كنا باغيين ملتمس الرقابة يتقدم باش تكون لحظة المحاكمة وديال المحاسبة ديال هذه الحكومة، ومع الاسف هناك من فضل انه يتصرف بشكل اخر، وفي نهاية المطاف هناك مكون من المكونات المعارضة اللي اقبر هذه العملية.